الحومه. بتاع شكون هذو؟ هذوما عينينا. عينيك انت. ما ثم عبد عنده زوج عينين وثم عبد عنده اربع عينين. تو معناها مازلت عازب، معناها ما عندك حتى شيء. هكا تصرف وقهاوي وكذا وخرجات. اي ومن بعد خويا كي تكبر باش تقعد هكا. كي نكبر ربي سبحانه يحلها. كيفاه؟ فسر لي مثلا. انا خويا نسعى، انا نسعى من تو واللي كاتبه ربي سبحانه مع هذاك هو، ما عندنا وين هاربين منه. ما شاء الاخر معناتها انت قل لي راهو يا انسان style ك ما يعجبنيش من الاخر. انا راني ما يعجبنيش. يعطيك الصحة. عليه انا الراب يعجبني. هو يحب نقولوا كلام. تحب النقد انت؟ ما نحبش. اسمعني à part caméra لحظة بركة، تعرفني نقولها في وجهك راه. اسمعني à part caméra à part كل شيء. والله كان عيني راني قلت لك ما كان العام، انا قلت لك كمل عليه خاطر عندك صوت كيما نحن عندنا messages، عندنا فاز نحبوا نوصلوهم، اما الله غالب.